يا مساء السعادة والسكر الزيادة، ازيكم عاملين ايه؟ النهاردة بقى تاني يوم. انا كنت امبارح عاملة الطماطم اللي هي هنخزنها، فدلوقتي هضربها في الكبة بعد ما سويتها وهي سليمة كده. هضربها في الكبة وهخزنها، وهنعمله مع بعض طبقين رز بلبن كده نفطر بيهم الصبح. يلا تابعوني. شكرا لكل حد بيحط لي تعليق، شكرا لكل حد بيحط لايك على الفيديو. مستمرية معاكم ان شاء الله. يلا نقول بسم الله. ده الرز اللي انا كنت نقعاه قبلها بيوم، وده اللبن برضو كنت غلياه وحاطه فيه معلقه قشطه. ولعت بقى الاول كده على الرز وسبته يغلي، وقلت ايه اروح للطماطم علشان ما اسيبهاش بره اكتر من كده. احنا الجو ساقع وكل حاجه مش هيحصل لها حاجه، بس عشان الكركبه يعني وكده يبقى خلاص خزنا الطماطم. بصوا الطماطم منزله ميه، انا ما حطيتلهاش نقطه ميه. الميه دي بتاعتها هي اللي منزلاها، وحاطه فيها كمان بنجرايه علشان تبقى حمرا. ما اخدش ميه من الحنفيه يعني ازودها، لا قلت هاخد ميه من اللي بصوا البنجر، ميه من اللي هي نازله منها، بدل يعني ما ازودها ميه بيضه، لا ازودها ميه حمرا عشان الطماطم تبقى معايا حمرا، هي اصلا حمرا وجميله. هصفيها بقى علشان ايه، انا كنت بقول يعني بلاش اصفيها علشان تبقى للمحشي، بس قلت فلنفرض ان انا مثلا اخدت منها للمكرونه، اخدت منها لاي طبيخ لوبيا ولا حاجه ما يبقاش فيها ايه التفل بتاعها ده. قلت اصفيها بالمره كده، واصلا المصفى دي حلوه يعني جميله، ما بتاخدش وقت خالص. بصوا ما شاء الله حمرا ازاي وتقيله، يعني انا لقيتها تقيله قوي. هكمل برضو هكمل برضو بقيه الحله. ما شاء الله شايفينها حمرا ازاي. بصوا بوريكم الميه بتاعتها حمرا خالص، ميه الطماطم بالبنجر، حاجه ما شاء الله. بصوا بقول لكم انا كان ممكن اشيل القشر كده، بس انا قلت يتضرب كله في الكبه مره واحده واصفيه، لان التصفيه مش وحشه يعني. الكبه دي جميله قوي يا بنات، انا كنت شارياها من الصيف اللي فات. بسم الله ما شاء الله جميله قوي قوي قوي. يعني انا بستخدمها بدل الخلاط، لان الخلاط عندي اتحرق وديته يتصلح، فبستخدم دي بدل الخلاط. خلاص دول اخر حبة، ضربتهم خلاص الحمد لله كده، خلصت الطماطم. هصفيهم بس. بصوا الشفشق من كتر ما الطماطم تقيلة. بصوا الشفشق عامل ازاي، مليان طماطم. بصوا بقولكوا هجيب فيه شوية مية اشطفه كده بس ايه وخلاص كده. بصوا انا هنا كنت ناوية احط الطماطم في الحلة علشان اغليها على النار، اسبكها يعني تاني. بعدين قلت تقيلة قوي وحمرة فحلوة، يعني لو اخدت مثلا المكرونة اسيبها تغلي غلوتين كده مع السمنة، لو اخدت للمحشي يغلي غلوتين برضو مع البصل تتسبك يعني، فاهميني؟ مرضتش ان انا اسبكها جامد كده، نص تسبيكة يعني حلوة قوي. هحط بقى، بصوا الفكرة بتاعت البرطمان ده، حطيت فيه الكيس علشان ما بهدلش الدنيا يعني. بصوا فكرة حلوة قوي. باخد بقى على قد مثلا كيلو مكرونة على قد المحشي، ولو عايزة زيادة اطلع كيس تاني مش مشكلة يعني. هعبيهم كلهم بنفس الطريقة. طبعا في الوقت ده الرز كان على النار بيستوي. ما شاء الله الطماطم حمرا وجميلة. عبيتهم كلهم، مرضتش بس اطول عليكم الفيديو. بصوا ما شاء الله شفتوا كام كيس ب10 جنيه كده. خلاص خلصت الطماطم. نروح بقى للرز. هنا الرز كان خلاص استوى، هحط عليه بقى اللبن. بصوا ما شاء الله شفتوا حتة القشطة اللي وقعت دي، حاطه له معلقتين قشطة
هنزل وش اللبن كده، هسيبه بقى يغلي شوية كده وازود له بس السكر. هحط له برضو تذكرة فانيليا كده عشان يبقى ريحته حلو. السكر بقى حط زي ما انتوا عايزين. هنا دول معلقتين نشا على شوية مية صغيرين، بحطهم على الرز كده عشان يربط يعني يبقى تقيل شوية. بصوا بقول لكم، بصوا القشطه اللي فيه، ما كترتش النشا قوي يعني، حاجه بسيطه بس كده عشان يربط معانا. اسيبه يغلي بس شويه كده واحضر بقى الاطباق، يغلي غلوتين بس عشان ايه يبقى حلو. الرز بلبن ده انا كنت عاملاه عشان نفطر بيه الصبح، يعني ايه نوع من التغيير، نكسر يعني روتين كل يوم. بس ما شاء الله كان طعمه زي العسل. ولا بيحتاج تلاجة ولا بيحتاج حاجة، اصلا الجو تلج، فمسافة ما حطيته على الرخامة كده ما فيش 10 دقايق لقيته بقى دافي خالص. ما شاء الله انا كنت عاملة كوباية واحدة بس. بصوا هنا جبت معلقتين جوز الهند على شوية زبيب، وقلت ايه احط على وش الاطباق كده يبقى شكله حلو وطعمه جميل كمان. ايه رأيكم؟ احلى شوية رز بلبن على السريع كده الصبح. ايه رأيكم في الجمال؟ بسم الله ما شاء الله، كان طعمه زي العسل. بس كده خلاص، يا رب فيديوهاتي تكون بتعجبكم. اشوفكم على خير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.